تعال لبسني سكربينتي. شلون؟ شو ما سمعت؟ تعال لبسني سكربينتي. أنا بدي لبسك سكربينتك؟ ما بدك بلاها، فيك تعتبر حالك مفصول والاتفاق اللي بيناتنا ملغي. لا لا، شو ملغى؟ خلاص. براسي بدي لبسك سكربينتك. شايف ما أحلاك هيك؟ شو؟ في شي؟ لا أبدا، سلامتك، شي بنوم.